في عام 2022 جلسنا قدام الشاشة ونحن نشوف الموسم الأول من House of the Dragon، وقلنا بيننا وبين أنفسنا جملة واحدة: أخيرا رجع بعد الموسم الثاني من Game of Thrones، الموسم اللي جرح جيل كامل من المشاهدين وعلم الناس درس قاسي، وكان صفعة. العالم الجميل ما يضمن نهاية جميلة. رجع ببيت تارجاريان وحروبها الداخلية وتنانينه وأحقادها العائلية. كان واضح أن HBO فهمت الدرس وقالت خلاص المرة هذه راح نصلح وما راح نعيده مرة ثانية. الموسم الأول كان جيد مو مثالي لكنه كان وعد. الموسم الثاني مخيب صراحة. دايمون في هارن هول مهلوس وعاطل لحلقات ما تخلص، واحدة مؤلمة في الإيقاع، كأن الكتاب عندهم قصة ل4 حلقات وقالوا طيب كيف نطلع منها 8 نمطها وخلاص. والموسم الثالث الموسم الثالث بدأ بانفجار وانتهى وفي شيء للحين يحترق، بس للأسف مو الحريق اللي احنا كنا نبغاه. خلينا نكون منصفين أول شيء لأنه مو كل شيء سيء. الحلقة الأولى من هالموسم معركة الخليج كانت واحدة من أفضل الأشياء اللي شفناها على التلفزيون في السنوات الأخيرة. الحلقة بدأت بالمعركة البحرية والدموية المجنونة، كأنه فجأة تذكر أن الناس تنتظر حرب مو اجتماع مجلس مدة ساعة. التنانين في السماء والسماء تحترق والدم يطفو على الموية. كل اللي كنا نطلبه من سنتين انحشر في حلقة واحدة. وخروج الأميرة رينيس من هالعالم في مشهد ما كان أحد متوقعه ولا مصدقه كان من أقوى اللحظات الدرامية في تاريخ المسلسل كله. لكن أول ما ينتهي المشهد ويرجع الهدوء تبدأ المشكلة وتبدأ الأسئلة تدق الباب. المشكلة الأولى في الموسم الثالث نزل في 8 حلقات، أقل من المواسم السابقة. والبداية الرقم هذا كان يقول لك يا ساتر وش ناويين يسوون في هذه الحلقة. المادة اللي لازم يغطيها الموسم ضخمة، معارك كبيرة، وفيات محورية، وتحولات عائلية ضخمة، كل هذا بوقت أقل. والنتيجة مثل ما تتوقع، الإيقاع متذبذب بشكل يرفع الضغط. لحظات تمر عليك بسرعة وكأنهم مستعجلين يخلصون، واللحظات الثانية يجلسون عليها كأن عندهم 5 ساعات فاضية. تخيل أنك تقرأ رواية ضخمة وشخص ماسك الكتاب ويقلب الصفحات بسرعة جنونية في مكان، بعدها يوقف عند صفحة واحدة ويجلس يطالعها كذا نص ساعة. هذا بالضبط اللي يسويه الموسم بقصته. أحد النقاد قال بصراحة أن المسلسل للحين مكتظ بشكل كبير ومتسارع سرديا ومليان حبكات زايدة، وهذا الكلام ما يحتاج حتى نقاش. المشكلة الثانية، المسلسل هذا عنده شخصيات محورية تكفي ل10 مسلسلات في موسم من 8 حلقات. بعضهم يعني سواء عجبك ولا ما عجبك بعضهم راح يختفي ببساطة. شخصيات مهمة ما أخذت وقت يذكر: كريستين كول، ايمن، دايمون، اوتو هايتاور، هيلينا، وحتى رينيرا نفسها كانت محاصرة في غرفة بدل ما تكون في قلب الأحداث. طيب وش الفائدة؟ كيف تبيني أهتم بموت شخصية وأنا أصلا ما أعطتني فرصة أقضي معه وقت كافي؟ هذا من أبسط قواعد كتابة القصص. خلني أعرف الشخصية أول، بعدها اقتلها إذا تبي. أحد المشاهدين على الانترنت لخص اللي يحس فيه الكثيرون، قال الشخصيات اللي أنا أشجعها هي الشخصيات الثانوية اللي تجرها الأحداث غصب، مثل سير جوين الحكيم ورودي الخراب. وهذا الشيء وش اللي يقول هذا عن المسلسل إذا كان طاقم ثانوي أكثر حيوية من الأبطال؟ وهنا المصيبة، إذا الشخصيات الثانوية صارت أكثر إثارة من الشخصيات اللي المفروض تكون هي قلب المسلسل، عندك مشكلة. والمشكلة الثالثة هنا ندخل في أكثر شيء رفع ضغط المشاهدين والنقاد على حد سواء، ورفع ضغطي بصراحة. النبوءة، الأمير الموعود وأغنية الجليد والنار كانت في Game of Thrones خيط ذكي يحرك الشخصيات من الخلف بدون ما يصرخ في وجهك كل 5 دقائق. لكن هنا تحولت إلى عبء ثقيل يوقف الدراما في أسوأ وقت ممكن. في الحلقة الأخيرة رينيرا تطلع قدام الحشود وتبدأ الخطاب عن النبوة بطريقة تخليك حتى أنت قاعد مشاهد تقول وش قاعد يصير هنا، وتنتهي بأنا الأمير الموعود بالفاليريا القديمة. حتى اللي حولها صار يطالعون بعض وكانوا يقولون وش تقول هذه. أحد النقاد وصفا بأن الخطاب أكثر غرابة وانفصال عن الواقع اللي سمع أي شخص موجود في الميدان. وصراحة مفهوم. النبوة تشتغل لما تكون همسة في الخلفية، لما تصير خطاب علني قدام الناس، تتحول من شيء غامض ومثير إلى سؤال مزعج. إحنا نشوف ملكة تنهار ولا نشوف كتاب يحاولوا بالقوة يربطون خيوط قصتهم. المشكلة الرابع، رينيرا. هذه النقطة بالذات الآراء فيها منقسمة لكن ما نقدر نتجاهلها. رينيرا في هالموسم تنزلق لشيء مظلم. مو المشكلة أنها صارت أسوأ، بالعكس التغيير للأسوأ ممكن يكون من أفضل الأشياء اللي تسويها الدراما. المشكلة أن التحول جاء بسرعة تخليك تحس أنه مفروض عليها، مو شيء تطور طبيعي قدام عيونك. موقف بسيط كذا يعني تتعامل مع اللي حولك كأنهم أدوات توصلها للعرش. بيلا تواجهها بصراحة أنت قاعد تستخدمين الناس، وما نشوف منها الدفع الحقيقي إلا مع دايمون في سياق المعارك.
المشاهدين انقسموا، فريق يقول رينيرا تنزلق للجنون بشكل بطيء ومدروس وهذا اللي كنا نبيه لدانيرس في الموسم الثامن. فريق ثاني يقول رينيرا مو قاعدة تنزلق للجنون بس هي امرأة تحت ضغط شديد وانتم تسمون كل تصرف من امرأة غاضبة جنون. والحقيقة الفريقين عندهم نقطة وهذا بحد ذاته مشكلة، لأن التعقيد شيء ممتاز لكن التعقيد بدون وضوح يصير فوضى، يصير كل واحد يفسر الشخصية بطريقة مختلفة ويصير صراع يعني وكل تفسير يناقض الثاني. أحد المشاهدين كتب شيء لخص شعور الكثيرين في هذه المشكلة: تعبت من مشاهد اجتماعات المجالس، رينيرا تتجول، أليسن تدبر مؤامرات، ايمند يكتئب، اوتو هاي تاور يستهزئ، كلهم يكررون نفس المحادثات لين يغلبني النوم. بعدين فجأة لما شوية كذا أفقد صبري يموت شخص وينحرق بالنار، فأرجع للإيقاع الثاني وأنتظر من جديد. والله إنه توصيف ساخر لكنه دقيق بشكل يخوف. المسلسل صار عنده وصفة محفوظة: اجتماع، حوار سياسي طويل، نفس الشخصيات، نفس المشاكل، نفس الدوامة، بعدين فجأة بوم، موت، حريق، تنين، دم. ترجع تقول أوكي عشان كذا أنا قاعد أتابع المسلسل. وبعدين نرجع للاستماعات. المشكلة مو في الحوارات نفسها. Game of Thrones في أفضل مواسمه كان مليان حوارات وكانت الحوارات هي اللي تشيل المسلسل. المشكلة هنا أن الحوارات كثير من الأحيان تدور حول نفس النقطة بدون ما تحرك القصة فعليا للقدام. وش اللي نجح فعلا؟ عشان ما نظلم المسلسل، بالعدل والإنصاف هالموسم فيه لحظات قوية. الحلقة الثالثة في الموسم الثالث اللي تورينا رينيرا الجديدة وهي تحاول تحكم المملكة وسط فوضى شاملة، من ضمن اللحظة اللي تخلط فيها بين خادم وبين ولدها المتوفي جيسيرس، كانت من أقوى الحلقات في تاريخ المسلسل كله. ومشهد موت سير كريستن كول حتى النقاط اللي يكرهون انصدموا، لأن موته ما جاء كبطولة ولا جاء كعقاب درامي مرضي، جاء مثل أغلب الوفيات في الحروب الحقيقية، عشوائي بدون معنى واضح، وهذا اللي خلاه مقلق أكثر من كونه مريح. وهيلينا كثير من النقاد يشوفونها الكنز المخفي في هالموسم صراحة، وأنا أشوفها هي زي ما تقول الحصان الأسود. كل مشهد تظهر فيه يحمل ثقل اللي يخليك تقول طيب ليش ما تعطون الشخصية هذه مساحة أكثر، كأنكم قاعدين تعزلونها عن قصد. في النهاية هاوس اوف ذا دراجون في الموسم الثالث مسلسل متناقض مع نفسه بشكل غريب، يقدم لك بعض أفضل مشاهد التلفزيون هالسنة، بعدها يقضي حلقات كاملة كأنه نسي ليش إحنا قاعدين نتابع. عنده ممثلين استثنائيين لكن ما يعطيهم وقت كافي، يبني حرب ملحمية، بعدها يغرق التشويق في بحر من الاجتماعات وخطابات النبوة ذي. فإذا أنت ما عجبك الموسم لا أنت مو غلطان بصراحة وعندك وجهة نظر. الأشياء اللي ضايقتك موجودة فعلا وحقيقة، ويشاركك فيها كثير من الناس اللي قضوا سنوات ينتظرون العالم يرجع بكامل قوته وعلى أمل إنه يكون أفضل من House of Dragon أو Game of Thrones. Game of Thrones. الموسم الرابع والأخير هو اللي بيحدد حرفيا إذا كان المسلسل أخيرا بيلقى الطريق للنهاية اللي يستحقها الجمهور، أو إذا كان بيكرر نفس اللي سواه الموسم الثامن من Game of Thrones، يضيع الفرصة. تحديدا لأنه كان مستعجل جدا وصبور جدا في نفس الوقت، مستعجل على الإبهار وصبور أكثر من اللازم على الحكي.